الما يعرف للصقر يشويه. فد سنة من السنين رئيس وزراء العراق هدى الواحد من الشيوخ طير كاسكو، طير الكاسكو هذا يحكي غالي، وخابره قال له شيخنا شلون الطير؟ قال له محفوظ ما كفاني ريوق. قال له كان تريقت بيه؟ قال له كان غير طير تسمع له لا، وهو قيمته ايش قد؟ هل ما يعرف للصقر يشويه، ما يعرف له. فالله جل وعلا يقول انا خالقك يا بشر، انا اشتري وانا انطي القيمة، انت قيمتك الجنة، لا تبيع، لو ينطوك ملك الارض لا تبيع. احنا نبيع، نبيع نفسنا بشنو؟ ب1000 دينار، ب1000 دينار مشتري الطماطم ب1000، يقول والله علي ب1500، جاب الله نزله بمن؟ على 500، 500 حرام، وانت بعت روحك، بعت روحك للشيطان. وياما ناس باعت روحها. معاوية أرسل على عمرو بن العاص قال له تعاوني على علي بن أبي طالب، قال له ويلك يا معاوية، الحق مع علي وعلي مع الحق، أنا من أصير وياك لازم أبيع ديني، لازم تعطيني عوض عن ديني. قال له شو تريد؟ قال له أريد مصر بكاملها، مصر مصر إلي والأولادي. قال له بعت، باع روحه بمصر، وبالتالي مات لو ما مات أخذ مصر وياه أبدا.